ركبنا الام دوت 2 لازم ننزل عليه الويندوز الجديد. ركبنا فلاش ويندوز 11. الجهاز ده من شركة اسوس. هنشغل ونروح على الاسكيب على طول عشان نروح على البوت منيو. الاسكيب في الدل اف 12، في الاتش بي اف 9. كل لابتوب بيختلف. في الاسوس اسكيب. وادي الويندوز الموجود حاليا، وتحتيه الفلاش يو اف اي ساندسك، واضغط عليه. طبعا هنا احنا في السعودية بنشتغل بالويندوز، بيكون عربي مش انجليزي زي عندنا في مصر. معظم الناس يعني بتطلب العربي.